بدنا نتمشى، هي هلا سيلا بدها تتمشى وهدول الشغلات. لا بس هدول كلياتهم بدها تساويهم. هلا نفتش بعدين بدنا نتمشى وهدول الشغلات. طيب على حظنا رحنا الطيارة. وبعد رايحين على الطيارة، على حظنا كانت ما صورت لكم من الصبح على سنابي لانه كنا عم نضبضب الشناتي بال صورناكم اياها على يوتيوب. ايه. ان شاء الله بركي بكره بينزل. هدول الشغلات بالذات ما كنت بقدر اصور لكم اياهم على سنابي لانه ما بقدر اعجق حالي بين اليوتيوب وسناب شات، فقررنا بنبلش هلا الرحلة معاكم. خلص، تمام. شغلة بس يعني بابا شو؟ لازم نحن نستنى ليش هيك ولا- حاططيها؟ بابا ليش هيك يعني حاططيها نحن- حبيبي؟ نحن لازم نستنى. فاضي، تفتيش فاضي. على فكرة بتعرف هو اصلا اليوم المطار فاضي. فاضي عن جد فاضي. شوفوا يعني جايز المطار هذا بالعادة وقت نجي لهون بنكون العالم فوق بعضها. من حظنا. تعي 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 تعي. شو اليوم؟ اليوم. يلا تعي. يلا يلا انزلي من هون. شطورة. يلا روحي. اهم شيء المخدة سيلا، اهم شيء المخدة تبعها. ايه على فكرة كانت اكثر وحدة بتفكر فينا. إيه. اهم شيء هي كانت جايبتها معاها. يلا خلصنا الباسبورات وكل شيء. هلا صار وقت عطري المفضل، كثير بحب ريحته عن جد كثير. طيب اشتري من تركيا. منزلين منه الجديد. الجديد بهذا الشكل. Limited edition. عن Wow جد. حلو كثير. يا الله ريحته، ريحته عشق. مكان مخصص لأم الرور. اوه هلا بروح بقعد انا والاولاد وانت هون ترجعي تسوقي على كيفك. بيجي بتسوق انا على كيفي بس. ايه لا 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 بلا ما توقعي، خليهم. ايه حبيبي، ايه انا حلوين. يلا ماما تعالي نروح. يلا. طيب حمام. بدك حمام حبيبي؟ يلا تعال. خلصنا كل شيء وهلا بقى بدنا نستنى الطيارة. قديش بقيان؟ ساعة ونص، مو كتير. هلا بين ما نروح ناكل ونساوي كم شغلة بتكون مرقت ساعة ونص. أنا عندي شغل شوي على اللابتوب فبتكون مرقت. طلع شو رح اعمل؟ طلع شو بدك تعملي؟ ما يلا هتطلع حبيبي. والله اللعبة ايه مرة كنت رايح أنا وماما يمكن من شي شهر ونص، مرقنا من هون قام قلنا لو كانوا ميلا وسينا معنا. قام سبحان الله هالمرة اجيتوا معنا. ايه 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 طولي بالك معصبة. هلا يا جماعة صحيح نسيت خبركم، هلا لقطوا سيلا الشرطة وحبسوها وفتشوها. احذروا شو طلع معها. طلع معها شغلة ما كنا متوقعينها ابدا. طلع معها شغلة مو طبيعية. ليك لكم وينها؟ شوفوا وقفونا كلياتنا وفتشوها وطلع معها، شوفوا شو طلع معها. وميلا كمان عندها. وميلا؟ لا ميلا ما طلع عندها. قالوا لها عندك هذا الشيء، خالفونا بسبب. شوفوا شو طلع. عم بمزح كثير، عم بمزح. شلون فتشوكي سيلا؟ شلون فتشوكي سيلا؟ هيك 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 كلها. ايه شفت قلت لك. هذا هذيك المرة كنا مارقين ورايحين على الإمارات وكنا عم نصور لكم، قلنا لكم لو ميلا وسيلا معنا. فورا انا بعرف، فورا فورا لازم. يلا رايحين على مكان كله العاب. تعي بابي بس لنفوت سيلا على التواليت. تعي شوفوا، تعي شوفي هاي السيارة، شوفي هاي السيارة. هاي كثير cute. يلا التواليت صار هلا، التواليت صار دغري على اليسار او على اليمين، في اثنين. نسيانة بتصدق؟ والله انا جوعان شوي. انا جوعانة. المرة الجاية اجيب لهم scooters. في شوي في فستق هلا، في شيبس. بالطيارة اصلا انا حاجز لكم اكل. ايه صح. فهلا بناكل بالطيارة. لهيك انا جعبانة. هونيك التواليت. انا نسيان نحن شو كان؟ نحن C 46 صح؟ طيب يلا ما بتذكر، بس يلا تعرفوا على الخلفوتيهم للاولاد اول شيء. ايه ليك على طريقنا. هي C 32. يلا. Guten Tag, meine Damen Guten und Tag. Herren. In wenigen Minuten beginnt das Einsteigen für Ihren Tunis. عتمت الدنيا وحاسس المطار فاضي فعليا. شوفوا كأنه ما في غيرنا مسافرين جاي. شو القصة؟ هاي تواليت. ليكو ليكو. يلا يلا روحوا بابي. شايفة ما في طيارات، ما بعرف شو المطار فاضي. بس وين مع إنه لسه الطيارات بابا بيكون؟ طيارات هلا بالطرف الثاني محل ما بدنا نروح نحن هونيك في طيارات كثير. ما بدك تفوتي بابا على التواليت حبيبي؟ لأنه في عنا لسه ساعة انتظار. ايوه. روح قلبها تجمع سي ميلا من هدول، كثير بتحب تروح تطبخ وتجمع. كثير حلوة هاي. واخيرا المدخل الذي نحبه. واخيرا. تعي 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 تعي، خدي هي تبعك، خدي هي تبعك، خدي هي تبعك. يلا روحي روحي، يلا روحي فوتي. متحمسة متحمسة سيلا ميلا متحمسين. يلا بابي روح فوتي. Hello. Hallo, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Olsun, sağlık olsun. لسه امشي امشي لقدام حبيبي، امشي امشي لقدام يا عيوني. Snel, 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 snel. Hey, hoş geldin. لسه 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 لقدام. واخيرا guys طلعنا بالطيارة. طبعا يعني اكثر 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 مرة سريعة وسهلة صح؟ بدون اغراض. ميلا اما هون. هذيك المرة لازم نستنى 3 ساعات، ساعتين. صح. اما لانه سوقنا شوي صار بسرعة. صح. شوف هلا شوف. تجي لعندكم. هلا اهم شيء زبطي لي قعدتك ميلا، سيلا زبطي لي قعدتك. هدول ما في داعي، هيك هيك بدكم تسكروهم مامي، okay؟ يلا. وانا هي انا كمان لا حطكم هيك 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 هاتي. هي انا لازم تحط. يلا هلا بحطها، خليني شوي هيك بس. بتعرفون بس ميلا وسيلا شو بدي اقول لكم؟ انا امبارح ما نمت منيح، فلهيك بترجاكم بطلب منكم انه تناموا، لانه انا كمان بدي نام. طب ليه؟ ما بدك تنامي؟ انا كمان بدي نام. انا بدي نام، انا كثير نعسانه انا بصراحة. كمان. انا كثير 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 نعسانه، يعني عن جد امبارح guys ابدا ما نمت، فلهيك حاسه حالي عن جد كثير تعبانة ومشتهيه نام نام. بس شو هي؟ ورجيني. عليك. عرفتي، طلعتي بتعرفي. شطورة. احذروا شو لازم نعمل، لازم ندعي، لازم ندعي دعاء السفر، صح؟ صح؟ يلا تعالوا ندعي دعاء السفر. أخيرا وصلنا على تركيا. كانت بصراحة رحلة كتير سعيدة على اسطنبول، صح؟ كانت رحلة كتير سعيدة. الطيارة كانت كثير حلوة، هي أول مرة بطلع. لا تعالوا نمشي مع بابي، تعالوا أحسن. أول مرة بطلع. لا تعالوا. أنا يلا. تركيا كثير انبسطت عن جد كثير حلو. كان كثير طيب. انت اول مرة، بس انا وابوكي طالعين. ميمو تتذكر كذا مرة طالعين بال Turkish تقريبا. ايه. ونحن وين؟ انتوا لما كنتوا لسه ما اجيتوا، وكنتي انت صغيرة وقت طلعنا على جزر الكناري، مالك متذكرة؟ بس طلعنا بهي. ايه كثير حلوة عن جد، أنا كثير بحبها. هلا وصلنا نحن بمطار اسطنبول، رايحين هلا على الأوتيل. مروان نت نت إذا سمحت تعالوا لأحكي لكم عن الرحلة. يا جماعة الرحلة كانت يعني كثير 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 حلوة، بتجنن. أنا بالنسبة لي، هاتي سيلا بعدي بعدي ماما روحي ماما بعدي روحي امشي. كانت بالنسبة لي كثير حلوة، تعرفت على حدا بقلبها كثير هيك عن جد إنسانة، وعندها baby صغير ايه كثير cute. وبكره كمان رح نشوفها نرجع. والبنات تقريبا قد ميلا وسيلا كمان صاروا رفقة.